السلام عليكم. في التفويجه ديال اليوم غادي نمشيو لمنتزه عيون تامده اللي كاين في زاوية الشيخ. غادي نمشيو وندورو مع بعض ونشوفوا شنو كاين. السلام عليكم. اليوم غادي تمشيو معايا نضربوا دويره في مدينة افران، وغادي نمشيو لواحد المعرض باش تشوفوا معايا الاشياء اللي كاينه. شوفوا واحد العوينة من خارجه الماء بارد، شوفوا على مناظر. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كيف بقيتم؟ مزيان؟ اليوم خارجه العربية نديكم معايا باش تشوفوا شوية الطبيعة. السلام عليكم. اليوم غادي نمشيو نضربوا دويره مدينة افران ونكتشفوا الاجواء ديال الخريف مدينة افران او سويسرا المغرب. البنات، كي صبحتوا؟ مزيان؟ اليوم غادي نخرجكم معايا. دابا راه الشميشه ولا تغرب، كنا نتمشاو هكا شوية. السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ كيف بقيتو؟ مزيان؟ كما كتشوفوا هذا النهار خرجنا لهاد الضايه هادي حدا افران، حنا عاد لقينا هاد البليصه هادي.